في زمننا الحالي كلنا صرنا نسمع كلمات زي ايروبكس وكارديو، واللي أغلب ارتباطها صار بالتمارين والرياضة. وفي كمان الكلمة اللي بنجيب سيرتها لما يكون عندنا خوف تجاه شيء، اللي هي فوبيا. فسمعنا عن فوبيا المرتفعات، فوبيا الأماكن الضيقة، الظلمة، فوبيا الدوائر وغيرها من الأنواع. طيب إحنا نعرف هذه الكلمات، بس إيش أصلها؟ الكلمات دي بترجع لأصل لاتيني إغريقي. ففي القرن الرابع قبل الميلاد كان الطب في الحضارة الإغريقية مسيطر على ساحة العلم والمعرفة، ومن أشهر العلماء في ذاك الزمان عالم اسمه أبوقراط، اللي كان له دور كبير في تطور العلم الطبي وخلاه علم موضوعي متكامل، ووصلت دراساته لأكثر من 60 عمل طبي. وبسبب نجاحه ومساهمته في تطور الطب تم اعتماد المصطلحات اللي استخدمها في المجال الطبي، على الرغم من محاولات بعض الدول باستبدالها بلغاتهم المحلية. لما نروح المستشفى بعيد الشر عننا، أو لما نشوف مسلسلات طبية زي جريز أناتومي، The Good Doctor أو دكتور هاوس، بنسمع كلام كتير وكأنه لغة جديدة. يعني حتى الإنسان اللي عارف وفاهم إنجليزي لا بيفهم ولا يستوعب المصطلحات وكلام الدكاترة. مثلا بنسمع نهاية كلامهم آيتس أو بدايته هايبر أو هايبو. المصطلحات هذه كلها انبنت تحت علم المصطلحات الطبية، اللي من خلال اعتمادهم عليها حيكونوا حققوا 3 أشياء: حيقللوا من الأخطاء المترتبة على الفهم الخاطئ نتيجة اختلاف اللغات، وحيوفروا وقت وجهد الترجمة، وحيحافظوا على سرية المريض، لأنه ببساطة مو كل أحد بيفهم الكلام اللي بيتقال. وعلى إنه البعض بيقول مادة الميديكال ترمينولوجي مملة ومعقدة وكلها إنجليزي، إلا إنه هذا الكلام غير صحيح. كيف؟ حنوضح لكم طرق تساعدكم تخلوا المادة سهلة وممتعة وقت المذاكرة، بس قبلها حنعطيكم نصائح عامة تخص المادة. زي ما قلنا لكم المادة تعتبر لغة جديدة، فعشان تتقنوها لازم تمارسوها وتسمعوا الكلمات بنطقها الصحيح، بكده حتثبت في مخكم. وطبيعي جدا لو حسيتوا بصعوبة وضياع في البداية، إحنا بإذن الله حنساعدكم تتغلبوا على دا الشيء. الطريقة الأولى تجزئة الكلمة، إنكم تقسموا الكلمة وتحددوا أجزائها. طيب إيش الأجزاء اللي بنتكلم عنها؟ المصطلح الطبي يعتمد على 4 أجزاء: الروت، البريفكس، السفكس، الكومبايننج فاول، واللي نقدر نقول عنهم بالعربي الجذر، البادئة، اللاحقة، وحرف الوصل. حنعطيكم مثال: الكتروكارديوغرام. الروت هو أساس المصطلح الطبي، واللي ممكن يكون كلمة أو أكثر. في ذا المثال كان كارديو اللي بمعنى القلب، والبريفكس هو الكلمة اللي قبل الروت عشان يضيف معنى للمصطلح. في ذا المثال كانت إلكترو بمعنى كهربائي. أما السفكس بيكون نهاية الروت وبرضو عشان يضيف معنى للكلمة، زي جرام اللي معناها تخطيط أو صورة. آخر شيء حروف الوصل اللي بتجمع لنا كل التقسيمات مع بعض، بكده يصير معنى إلكتروكارديوغرام تخطيط القلب الكهربائي. الطريقة الثانية الربط أو The Keyword Method، إنكم تفهموا وتربطوا التقسيمات بحياتكم اليومية. فلو فهمتوا معنى كل تقسيمة كده حتقدروا انتوا تكونوا المصطلح ويسهل عليكم فهم أي كلمة تسمعوها. أبسط مثال للبريفكس هايبر، اللي نقدر نربطها بهايبر باندا لأنه من أكبر السوبر ماركتات، فبكده عرفنا معنى هايبر إنه كبير أو في زيادة. وكمان ممكن تنربط بحياتنا اليومية، فأغلبنا بيقول على الشخص المتحمس وكثير الحركة إنه هايبر آكتيف، فبكده سهلنا على نفسنا مذاكرة الكلمة. ومثال على السفكس آيتس اللي بمعنى inflammation أو التهاب، نقدر نربطه بصوت الزيت. فلما يطرطش لا سمح الله ونتحروق حنقول أي، فالأي هذه مع صارت أيتس، التهاب. الطريقة الثالثة التحديد والتلخيص أو highlighting and summarization، وهي إنكم تخصصوا دفتر تكتبوا فيه كل المصطلحات اللي تمر عليكم مع تقسيماتها، وتستخدموا ألوان مختلفة تعبر عن كل جزء من الكلمة. ده الشيء حيساعدكم وقت المراجعة بحيث يوضح لكم إيش الكلمة اللي تحتاجوا تركزوا عليها أكثر. فكلمة جندس اللي تعني يرقان أو بالعامة بنقولها صفار، لأنه بيصير الجلد لونه أصفر والعين بتصفر. لو لونتوها باللون الأصفر كده حيسهل لكم تفتكروا الكلمة بالمعنى. الجذر ميلانو معناه أسود، وسيانو معناه أزرق، وإريثرو معناه أحمر. فلو لونتوا كل كلمة باللون المخصص ليها كده ما راح تنسوها. الطريقة الرابعة التعليم القائم على اللعب أو Game Based Learning، بحيث تخلوا المادة لعبة أو بازل تلعبوها مع زملائكم. تعطوا البعض روت وتحطوا عليها prefixes وsuffixes وتجمعوا أكبر قدر من المصطلحات بشرح معانيها. فمثلا الروت كارديو
تقدروا تركبوا عليها أشياء مرة كتير. عندنا كارديولوجي، كارديوفاسكولار، كارديوميوباثي، كارديوجينيك. ونرجعكم لفوبيا. المثال الأول عندنا كلاستروفوبيا، هيدروفوبيا، أكروفوبيا وغيرها. الطريقة الخامسة التكرار المتباعد أو spaced repetition. بدي الطريقة بتكرروا المعلومات اللي عندكم على فترات متباعدة بناء على صعوبتها عن طريق استخدام الفلاش كاردز اللي بتسووه بنفسكم أو في تطبيقات بتساعدكم. كويزلت من البرامج اللي فادتني بشكل كبير، بيساعدكم تتأكدوا من الإملاء وتختاروا الكلمة اللي تناسب المعنى أو المعنى اللي يناسب الكلمة. وبرنامج أنكي آب كمان حلو، بتقدروا فيه تحددوا مستوى صعوبة السؤال اللي على أساسه بيتكرر لكم السؤال على فترات متباعدة. الطريقة السادسة اختبار الذات أو retrieval practice. تختبروا نفسكم نهاية كل أسبوع أو بعد ما تنتهوا من كل جزئية عشان تحددوا نقاط الضعف، سواء كانت في فهم المعنى أو في كتابة الكلمة وإملائها. بالإضافة إنه في تدريبات وأسئلة حلوة في كتب الترمينولوجي زي كتاب The Language of Medicine، في تمارين كثيرة نهاية كل فصل. وكمان تقدروا تستعينوا بالإنترنت اللي حتلاقوا فيه worksheets وتدريبات مختلفة. المادة جدا بسيطة وممتعة وسهل تجيبوا فيها درجات عالية، لأنها عبارة عن تراكيب لو عرفتوها حتقدروا تكونوا أي كلمة وتستوعبوا أي مصطلح. وبكذا تكون حلقتنا انتهت، وعشان تعم الفائدة لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير. نترككم في أمان الله وفي حفظ الله. في ذا الفيديو حاولنا قد ما نقدر نجمع أغلب الطرق اللي يستخدمها الطلاب لمذاكرة مادة الميديكال ترمينولوجي، لكن لو أنتوا عندكم طرق تانية ما ذكرناها جربتوها وفادتكم، شاركونا هي على هاشتاج علمني كيف أصطاد ترمينولوجي.